السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير، يحميكم ويحمينا ويرزقكم ويرزقنا، يبعد الأذى عنا وعنكم، قولوا أمين. رجعت لكم أكلة طيبة كتير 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 كنت تحبوها وتدعوا لي عليها، مشهورة كتير، هي البقية الإسبانية، مشهية. يلا حنبدأ على بركة الله بالمقادير. بدكم نص كيلو دجاج بلا عظم، بدكم سجق، أنا أرجيكم شلون تساوي من أول مشان نطبخه مع الدجاجات، مية دجاج، بازاليا خضراء، بصل، ثوم، بدكم الرز الاسباني القصير المشهور، والبهارات ملح وفلفل وزعفران وبابريكا، وانتم نوعوا كمان بالخضروات، بازاليا خضراء، فاصوليا خضراء، هذول كلهم هي. بدكم طبعا الشريمب او الجمبري كمان. البصلات مع الثوم مع الفليفله البردانيه والفليفله الخضراء، هذول بدهم حوالي شي نص ساعه لساعه لحتى يسمكوا ويتعقد الاكله. بعدين بنحطها لبقية مكونات البقية الإسبانية اللذيذة العالمية. هلا بنسخن الزيتات ونحط فيهم الدجاجات. حطينا السجات هلا بس ليستووا شوية ويتغير لونهم، حط لهم الخضروات هدول سويتهم، صار على النار شي نص ساعة على خفيف وخلطهم مع بعضهم. هلا بنحط الرزات معهم على الناشف، بنخليهم يشربوا من هالمرقة اللذيذة. بعدين بنحط لهم مرقة الدجاج اللي بنحط لها بهاراتها اللي بكون عليها انا. هلا عيارة بتكون كاسة رز لكاستين ونص 3 مرقة دجاج مع البهارات، ملح وفلفل وزعفران شوي صغيرة وبابريكا. شايفين شو بعمل؟ بس هيك ما بحرك الرز لأن الرز في نشا وبدي اياه هذا يمسك على كل الطبخة. شايفين شلون؟ زاليا، فاصوليا خضراء، هي شو ما بدكم حطوا عليها تعطي منظر حلو للأكلة. وإذا بدكم تحركوا الرزات ما تقلبوهم، بس هيك شوي شوي بين بعضها. واذا نشفت ميتها ولسه الرز ما استوى بتحطوا مي اكثر كمان. اعملوا حجادكم انه تغرقوا الرزات لتحتها، ما يكون في رز قاعد عم بيعوم على دجاج مثلا. اعطونا حطينا الشريمب او الجمبري، شايفين اي حجم بدكم اياه، صغير كبير اللي هو تحطوه بنص الطبخه مشان يستوي مع الرز. هلا كل شوي شوي اعملوا هيك مشان ما يلزق شيء على السفل. شايفين شلون؟ بس ما تقلبون ما تركون تخبصوها خبيصه، يعني قربت تستوي ان شاء الله. شايفين بقية عالمية لذيذة سريعة، والأحلى منها زيناها هلا بقدونس مفروم والأحلى منه. وهلا بنقدمها مع شرائح ليمون وعصير ليمون. وألف صحة وعافية، إن شاء الله يعجبكم وتدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.